صحيح، tout d'abord l'importance تاع la victoire، les 3 points الاولانيين بالنسبة لنا في ال compteur نتاعنا. خارجين كما قلت من une aventure africaine اللي كنا نجموا نتعداو فيها ما خير من اللي عملناه وال résultat كانت تكون خير. بال manière اللي خسرنا بها donc تاثر نوعا ما، حتى on a essayé باش حاولنا باش نخرجوا l'équipe كاملة من ال déception، que ce soit les joueurs، que ce soit نحن، que ce soit الاداره، que ce soit le public. نتصور اللي الناس الكل ديما عندها une pensée للماتش اللي فات. Heureusement الماتش جا قريب، فيسع فيسع on a eu le temps de se racheter ونلوجوا un challenge جديد ونلعبوا ماتش جديد اللي نجم يخرجنا من اللي كنا فيه. Donc خذينا l'état d'esprit نتاعنا، on a entamé le match كاينو un premier match نتاع championnat، vu que الماتش اللي فات ما حسبناهش خاطر déjà حتى هو comptablement ماهوش محسوب بالنسبة لنا نحن. Les premiers 3 points، اول journée تاع championnat خذيناها en considération. اليوم حاولنا، بدينا une très belle première mi-temps. الحق الاولاد الكل لعبوا كما يلزم، لعبوا اللعبة اللي يلزم يلعبوه. ضيعنا des occasions de but، عملنا، on a maîtrisé le jeu. من بعد في deuxième mi-temps في اوقات معينة جانا باش نعملوا ال break، ما ماركيناش le deuxième but اللي رتحنا. هما بعد ولاو معناتها زادوا un deuxième attaquant، ils ont joué le tout pour le tout، un jeu direct معناتها en déviation. Les deux les défenseurs نتاعنا وال gardien كانوا في المستوى باهي، les milieux على ال deuxième balle défensive كانوا باهيين. على كل من بعد à 10 ما نجمناش نخرجوا برشا، ولينا نخموا اكثر في 3 points. C'était un match normal معناتها في championnat تونس، deuxième journée، تنجم تكون première journée vu les coupures اللي كانوا تحطوا بالنسبة للناس الكل. Les matchs كلهم seront difficiles، il y aura pas de match facile في ال championnat تاع تونس، و les résultats الاخرين تاع les matchs الاخرين ياكدوا كلامي. Changement تاع زياد، زياد ما خذاش برشا وقت puisque خذا ال carton rouge. Carton rouge تشوفها مستحقه من l'arbitre ولا؟ والله ما نعرفش شنو اللي صار بينه وبين الحكم، donc خرج ورقة حمراء، nous a handicapés un peu خاطر ما حطيناه هو مع الاساس باش كي نفكوا الكره نخرجوا عليه، خاطر هو اللي معناتها ال registre نتاعو كي تتك عليه يعرف يلعب ويعرف يخرج بالكره. Malheureusement خذا ورقة حمراء. حكيت للملاعبيه فما تفكير يمكن في مقابله نهار الاحد contre الترجي الرياضي؟ Pas du tout، ما عندنا حتى ما نتصورش اللي ثم لاعب يلعب في ماتش ويخمم في ماتش اخر. Donc نتصور اللي اليوم نبداو نخمموا نحضروا في الماتش الجاي. حكيت على déception morale، ما شفنا زاد تعب physique، هذا بسبب surtout deuxième mi-temps، بسبب الماتشوات اللي جات بعضهم؟ Oui، y a de ça. Donc حتى نحن حتى في ال choix نتاعنا on a préféré في l'entame نتاع الماتش رتحنا quelques joueurs كود ماتش ثاني في 4 ايام ولا في 3 ايام. ثم un peu de ça، c'est vrai، ثم un peu de fatigue. ان شاء الله ب les entraînements، بالاستشفائيات هذوما اللي موجودين، ان شاء الله on va essayer de récupérer le maximum pour être prêt le match تاع نهار الاحد. ان شاء الله لا، باذن الله لا، ان شاء الله on a les moyens de récupérer. الاولاد se sont bien معناتها se sont bien préparés في ال préparation، عملوا une bonne préparation. ما نتصورش اللي باش يكونوا متاثرين كما برشا، وحتى ولو كي نلاحظوا تاثر نتاع اللاعبين، عندنا معناتها l'effectif اللي ينجم يلعب en cas où ثم joueur تعب.